بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. في هذا الدرس سنتعلم إن شاء الله كيفية تحميل برنامج البلندر وتنصيب البرنامج، ثم بعد ذلك سنتعرف على الواجهة الرئيسية للبرنامج. أولا كما أسلفت في المقدمة، فبرنامج البلندر مجاني، وبالتالي تحميل وتنصيب هذا البرنامج بسيط جدا. فأولا نذهب إلى المتصفح، من ثم نكتب في المتصفح بلندر انتر، فنذهب مباشرة إلى الموقع الرسمي للبرنامج. في الموقع الرسمي للبرنامج نذهب إلى خيار داونلود. من داونلود أيضا نذهب إلى هذا الخيار داونلود بلندر، ومن ثم يبدأ تنزيل البرنامج. طبعا قد نزلت البرنامج مسبقا من أجل اختصار الوقت. نذهب بعد ذلك إلى المكان الذي حفظ فيه الملف نقرتين على هذا البرنامج. تبدأ عملية التنصيب بشكل روتيني. هنا ننتظر ثواني حتى يتفعل زر Next. تفعل زر Next I accept Next Install. طبعا قد حملت البرنامج مسبقا، يعني الذي يريد تحميل البرنامج يضغط Install، والبرنامج سيتحمل إن شاء الله بشكل سلس وسهل، لن يتطلب لا كراك ولا مفتاح ولا أي شيء، لأنه البرنامج كما أسلفت مجاني، يعني ما فيش أي مشاكل. طيب الآن نذهب إلى سطح المكتب. هنا هذه أيقونة البرنامج، بالنقر عليها نذهب إلى الواجهة الرئيسية للبرنامج. طبعا هذه هي الواجهة الرئيسية للبرنامج. هنا واجهة مصغرة. هذه الواجهة المصغرة هي أشبه ما تكون يعني بعمل إضافي يمكن الاستغناء عنه، لأنه هنا مثلا يعطيك بعض الفانكشنز هذه، كيف تفتح مثلا ملف General, To Do Animation, Sculpting, Video Editing وهكذا دوالك. طبعا كل هذه الخيارات ممكن الحصول عليها من File Functions، فهذا يعني ببساطة ممكن الاستغناء عنه تماما، وذلك بالنقر بأي مكان هنا على الفيو بورد تختفي هذه الشاشة. طبعا هذه هي الواجهة الرئيسية للبرنامج. تشاهدوا أمامكم الكثير من الفانكشنز، الكثير من الأمور التي ينبغي التعرف عليها. فإذا أردت الحديث بالتفصيل عن كل شيء هنا سيكون الحديث ممل. أعتقد أنه هذا سيجدي أو سينفع. بالتالي أنا سأحاول أن أتحدث عن الأمور الرئيسية والمهمة. بعد ذلك هذه الفانكشنز، كل هذه الفانكشنز إن شاء الله خلال الدورة سنمر عليها بالتدريج. يعني مثلا سيأتي علينا وقت نحتاج هذا الريندر، في وقت سنحتاج الإيديت، في وقت سنحتاج الUV editing، في وقت سنحتاج الشيدينج انيميشن وهكذا دواليك. بالتالي سيكون سهل الفهم علينا عندما يكون بالتدريج، لكن أن نأخذه بوقت واحد أعتقد أنه غير منطقي. بالتالي في هذا الدرس أحب أن أعرفكم على هذه الأجزاء. الجزء الأول هذا من الواجهة الرئيسية للبرنامج تسمى بالفيو بورت، مكان العرض. طبعا هنا عندما تبدأ العمل تقريبا كله هنا راح يكون. هذه الأقسام هي مساعدة فقط لا غير. فمثلا هنا عندما تضيف أي شكل، مثلا سلندر، تظهر هنا، هذا هو مكان العرض. طيب في هذا المكان في أحيان كثيرة ستجد نفسك مضطر للتحكم بمساحة هذه الشاشة أو البورد. فببساطة في البلندر ممكن بكل بساطة أن تتحكم بالطول والعرض، أو تقسم هذه الشاشة إلى شاشتين وهكذا، لأنه أحيانا مثلا تكون محتاج أن تضيف الأشكال هنا وهذا المكان للريندر. فكيف نفعل كل هذا؟
أولا دعوني أفعل السكرين كاست كي. هكذا. مثلا لو أردنا تصغير هذه المساحة، بكل بساطة نذهب إلى هنا بالنقر، نصغر نكبر، يعني تسحب بشكل طبيعي، وبالتالي تصغر تكبر بكل أريحية. أيضا من هنا تصغر تكبر بكل أريحية. طيب إذا أردت تقسيم الشاشة إلى شاشتين هنا كيف؟ بكل بساطة نذهب إلى هذا الطرف حتى نرى علامة الموجب، ثم نسحب في هذا الاتجاه، فظهرت لي شاشة أخرى. طيب إذا أردت التخلص من هذه الشاشة كيف؟ نذهب إلى هذا المكان أيضا مرة أخرى، ثم نسحب حتى تظهر هذه العلامة، ثم فقط لا غير نرفع الأصبع عن الماوس خلاص، يعني واندمجت الشاشتين في شاشة واحدة. طيب هنالك طريقة أخرى أعتقد أنها أسهل في التقسيم. مثلا تذهب إلى هنا وتنقر، ومباشرة نعطيك خيارين vertical split or horizontal split. فمثلا إذا أنت تريد أن تقسم الشاشة بشكل عمودي تختار vertical split، ويعطيك خيار يعني تقسم الشاشة بأي مكان. مثلا أريدها من هنا، قسم الشاشة بكل أريحية. طيب التخلص بنفس الطريقة، تذهب إلى هذه النهاية وتسحب حتى تظهر تلك العلامة وتخلصنا. طيب إذا أردنا التقسيم بشكل أفقي أيضا نذهب إلى هنا، نضغط horizontal split، فيظهر لنا هذا الخط، نسحبه إلى المكان الذي نريد منه أن نقسم الشاشة. قسمنا الشاشة إلى شاشتين. التخلص بنفس الطريقة، نذهب إلى هنا ونسحب، تخلصنا من الشاشتين ودمجناها في شاشة واحدة. طيب هذا تعرفنا عليه الفيو بورد. هذا القسم يسمى بالأوتلاينر. الأوتلاينر هذا هو عامل مساعد للعمل هنا، يجعل العمل هنا أكثر تنظيما ترتيب، لأنه مثلا عندما تضيف أشكال كثيرة أحيانا أنت محتاج تخفي بعض الأشكال وتظهر بعض الأشكال، تجمع يعني مثلا مجموعة من الأشكال في قسم معين، ومجموعة من يعني من الأشكال في ملف آخر. فهذا بالضبط ما يقوم به الأوتلاينر. الأوتلاينر مثلا يعني هنا هذا الشكل السلندر، عندما نضغط علينا يؤشر إليه هنا السلندر، يعطيك الاسم. إذا أردنا أن نخفي مثلا السلندر هنا، نضغط على هذه الأيقونة، اختفى من هنا. ضغطنا على هذه الأيقونة مرة أخرى، عاد السلندر مرة أخرى. هو عندما يختفي لا يعني أنه تم حذفه، فقط لا غير عملية إخفاء، لأنه أحيانا نحن مضطرين يعني أن نخفي بعض الأشكال. يعني بالمختصر أنه هذا الأوتلاينر هو من أجل تنظيم العمل هنا في الفيو بورد. طيب القسم الثالث هنا وهو تقريبا الأهم، هو قسم البروبرتيز. في هذا القسم طبعا هذا القسم يمكنك من اختيار الماتيريالز، اختيار يعني الخصائص بشكل عام، خصائص الانفايرومنت، يعني مثلا الألوان، أحجام، أشياء كثيرة جدا هنا سنتعرف عليها إن شاء الله واحدة واحدة في الدروس القادمة. أنا لا أريد أن أخوض الآن فيها حتى يعني مثلا لا نغرق أنفسنا يعني في سيل من المعلومات، ربما يعني تصعب هذه الدورة، يعني نمشي بالتدريج بحيث تكون سهلة الفهم وللجميع. طيب القسم الرابع الآن هذا يسمى بالتايم لاين. إيش هو هذا القسم؟ ما فائدته؟ طبعا هذا نستخدمه في حالة الأنيميشن. فهنا مثلا
نرى هذا هو عبارة عن خط زمني مثلا من 1 إلى 250. في هذا المكان يمكن أن نتحكم بطول الأنيميشن يعني بهذا الشكل. أيضا نضيف الكي فريمز. كل هذه الأمور بعد ذلك سنتعرف عليها إن شاء الله، الكي فريمز ويعني الأنيميشنز وكل هذا. طبعا هذه كانت لمحة بسيطة عن الواجهة الرئيسية للبرنامج. إن شاء الله في الدروس القادمة إن شاء الله سنتعرف بالتفصيل على كل هذه الأمور. هذا والسلام عليكم ورحمة الله.